قرية هادية جدا في اليابان اسمها مياكوجي، وكل حاجة فيها كانت مثالية لحد ما جه صباح يوم شتوي كان كئيب، وتحديدا في سنة 1989. وقتها تحول كل الهدوء لكابوس مرعب مش قادرة اليابان تنساه لحد يومنا النهاردة. الحكاية بدأت من داخل حمام جوه مدرسة ابتدائية. المعلمة يومي أول ما دخلت المرحاض ده لاحظت شيء غريب. مفيش عقل بشري في الدنيا كان هيقدر يتجاهل الشيء ده. باختصار التمحت حذاء اسود بيخرج من فتحة المرحاض لوحده. المكان حواليها هادي جدا، وقلبها بدأ ينبض بالخوف، وما كانتش تتخيل أبدا إنها تشوف جثة مدفونة تحت قاعدة المرحاض. من شدة الرعب قعدت تصرخ وطلعت تجري من مكانها لحد ما وصلت لقسم البوليس علشان تقدم بلاغ بالواقعة. السلطات جابت عمال علشان تحفر وتكسر تحت الأرضية علشان يشوفوا كلهم مشهد مرعب جدا لجثة متجمدة لراجل مجهول الهوية، وكانت مطوية بشكل غير طبيعي، الرأس ما بين الركبتين، وكانت متوجهة ناحية فتحة الحمام لأعلى، وكأنه بيشوف العالم من تحت أو بينتظر إن حد يكتشف جثته. مين الشخص ده وإيه حكايته وإيه أصلا اللي وصله للمكان ده؟ هحكي القصة بشكل مختصر، بس خليني الأول أرحب بحضراتكم وأتمنى دايما تكونوا بخير، وبشكركم جدا على الدعم. والشرطة اكتشفت إن الجثة دي بترجع لشاب من أهل القرية اسمه ناويوكي كانو، وعمره 27 سنة، موظف في شركة الكهرباء، ومعروف عنه إن هو حسن السمعة ما بين جيرانه. آخر مرة السكان شافته فيها كان خرج من بيته وركب العربية ومشي، ومن ساعتها مرجعش أبدا، ومحدش يعرف من أهله هو كان رايح فين. طبعا كانوا قدموا بلاغ باختفائه المفاجئ، وبعدها بكام يوم الشرطة كانت عثرت على العربية بتاعته مركونة على جانب إحدى الطرق المهجورة، الباب مفتوح ومحدش كان فيها أبدا. بحثوا عنه في كل مكان لكن للأسف لم يتم العثور عليه. وبعد حوالي 10 أيام من الحادثة دي كانت الشرطة اكتشفت جثته مدفونة تحت أرضية حمام المدرسة زي ما قلنا في أول القصة. لكن الصدمة الحقيقية هنا هو وصل للمكان ده ازاي. يعني فتحة الأنبوب كانت ضيقة جدا، ولما قاسوا عرضها اتضح إن هي 35 سنتي فقط، في حين إن عرض أكتاف الشاب ده كانت أكتر من كده. يعني يستحيل يعدي منها إلا لو في حد حاول يحشره بالقوة، وكان مفقود منه حذاء واحد. في البداية الشرطة اعتقدت إنها محاولة تجسس على البنات من تحت المرحاض، لكن الناس اللي تعرفه كانوا اعترضوا على الكلام ده بشدة وقالوا مستحيل يعمل كده، وده زي ما قلنا إنه كان حسن السمعة ما بين الجيران. وهنا اتبقى سؤال كان محيرهم جدا: إيه اللي جابه هنا وإيه اللي حصل معاه بالظبط؟ في الحقيقة محدش قدر يحل اللغز ده، وانتشرت شائعات كتيرة جدا حوالين موته. منهم اللي قال ان هو رفض دعم حملة انتخابية فاسدة، ومنهم اللي قال ان الشاب ده كان عنده معلومات عن الطاقة النووية وكان هيفضح الدنيا، ودي يعني زي مؤامرة علشان يسكتوه للأبد. ومنهم اللي قال ان الكائنات الفضائية هي اللي قتلته. وفضلت القصص والأسئلة تكتر وتكتر من 36 سنة فاتوا، لكن مفيش إجابة أو أي تفسيرات لحد يومنا النهاردة. الحمام كانوا ردموا الأرضية بتاعته بالكامل، وتم غلق المرحاض ده للأبد، ومازال لحد يومنا النهاردة الرعب بينبض ما بين جدران المدرسة دي، والسكان مازالت بتخاف تذكر اسم الشاب ده عند وقت غروب الشمس. ربما تخرج جثته من تحت الأرض وتبحث عن الحقيقة زي ما هما بيعتقدوا. ولحد هنا القصة انتهت. لو عجبك الفيديو ادعمني بلايك واشترك في القناة وتابع كل جديد أنا بقدمه. ما تنساش أهم حاجة رأيك في التعليقات دلوقتي، وآخر حاجة شارك المحتوى علشان القناة تكبر بيك وأقدر أستمر معاك الفترة اللي جاية. سلام.